عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم beignet خفيف اقتصادي سهل. بسم الله على بركة الله. الى المقادير، طريقه التحضير. خديت بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل عليه وسلم. خديت كيلو ديال الطحين، وخماره، sachet الفاني، sachet الخميره، ومعلقة الخميره، جوج بيضات، معلقه السكر، شوية الملحة، واحد 3 المعالق ولا 4 ديال الزيت، وكنعجنهم بالحليب. حليب ولا انا درت كاس ماء وكاس حليب، وكنعجنهم هكا بهاد الطريقة هذه، وكندلكهم شوية. وبعد ما كندير ضفت ليهم واحد 3 المعالق ديال الزبدة، وكنعجنهم مزيان حتى كندخل فيهم ديك الزبدة مزيان هكا كما كتشوفوا في الفيديو. صافي. وبعد ما غادي نحصل على واحد العجينة اللي هي مرخوفه شوية، مدلوكه مزيان وهذا رطبه، كنخليها كتخمر. وبعد ما كتخمر ها هي جيت باش غنطلقها، طلقتها فوق سطح العمل ودرت شوية ديال الطحين. صافي كنطلقها. نتوما بغيتوهم ما يكونوا غلاط ثاني بزاف، ما يكونوا شرقاق بزاف. صافي. وكنجيب هاد الاطار هذا وكنقطعهم هكا بهاد الطريقة. انا ما ثقبتهم ما والو، خليتهم هي هكا. صافي. وكنخليهم نحطهم فوق شي منديل، كنخليهم يخمروا. وبعد ما خمروا كندوزو باش نطيبوهم هكا، وكنبقى نقلب فيهم حتى كيحماروا. كيجا من داخل. كنزولهم وكنديرهم في السكر، وهو الشكل النهائي ديالهم.